هاي البنات، اش اخباركم اختي؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم هذا الفيديو في احسن احوال ان شاء الله يا ربي. فيديو جديد، vlog جديد. ما تنساوش اول ما كيدخل القناة ما تنساش دير j'aime، استغفر الله، تفعيل الجرس باش يوصل كل ما هو جديد ان شاء الله يا ربي، وشي commentaire غادي يزيد يشجعنا اكثر اكثر. ايوا كيف ما كتشوفوا معايا من العنوان، صراحة هاد الايام كاملة كنصايب الرايب في الدار. راكم عارفين دابا انا اش كيوقع ليا بالضبط بالليل، ماشي بالنهار، انا ما كنهضرش لكم بالنهار، غير بالليل كنبغي شي حاجة حلوه، شي حاجة بحال هكا، الرايب ولا دانون ولا مالوخه ولا الشوكولات، يعني هاد الحوايج بزاف كنبغيهم بالليل. داكشي علاش كنصايب الرايب وكنحطو عندي في الثلاجه، وقت ما بغيتو بالليل كنهزو كندير فيه ال sirop كناكلو، وبعض المرات كناكلو غير هكاك بلا sirop. ايوا صافي، واليوم قلت ما حد رمضان ما بقى ليه والو، ان شاء الله يا ربي الله يدخلو علينا وعليكم بالصحة والسلامة يا ربي يا ربي، ويسهل على جميع المسلمين. المهم سمحوا لي راه كنهاج عليكم، راكم عارفين اللي كاين. قلت لكم صافي وقلت علاش لا ما نديرش فيديو نشارك معكم الطريقة ديالي ديال الرايب ناجح 100% بالنسبة للمبتدئات اللي ما عمرهم ما صايبوا. راه كاين ماشي يعني راه ماشي ضروري كلشي كيعرف يصايب الرايب ولا كلشي كيعرف يطيب، ولا كاينين الناس اللي ما كيعرفوش يطيبوا، كاينين اللي ما عمرهم ما طيبوا تتزوجوا كيبغيو يتعلموا، كاين بزاف ديال الحوايج، فهمتوا؟ داكشي علاش اليوم قررت انني ندير الرايب بالنسبة للبنات المبتدئات اللي ما عمرهم ما صيبوا الرايب. ان شاء الله من اليوم غادي يصدق لك يا اختي الرايب. وما تنسايش الا مشيتي جربتيه وجاك زوين رجعي يا اختي ال commentaire قولي لي واش صدق لي. كيفاش واش صدق؟ راه غادي يصدق، غير جي قولي لي اختي الله يعطيك الخير راه درتو جا زوين، باش بحال هكا الناس كاملين يتشجعوا ويطيبوه. هادشي اللي كاين الوليدات ديالي، بلا ما نطول عليكم الفيديو غنوريكم دابا شنو غادي ندير فيه، وهانتوما معايا حتى الاخر فيديو ما تمشيو فين. غادي نحتاج ايترو ديال الحليب، واحد دانون ديال ال vanille، زوج ساشيات ديال ال vanille، وهنا عندي 5 المعالق ديال سنيده، على حسب نتوما يقدر لكم ديروا 3 4 الا ما عندكمش مع السكر، انا عزيز عليا السكر. ايوا صافي، هنا كاسرونه. دابا شنو غادي نديرو؟ اول حاجة غادي نديرو نص لتر ديال الحليب طيطيب. المهم انا غادي نوريكم اول حاجة. المهم غادي ناخذ كاسرونه غادي نديرو فيها الحليب الاول، ولي اختي تخواليه. هانتوما غنديرو فيها نص لتر كامل ديال الحليب. ونص لتر الاخر حتى هو غادي نديرو فيه تقريبا 2 كيسان، وهذا غادي نخليه غادي نحتاجو. المهم دابا غندير هذا فوق البوطه. درت داك الحليب، المهم غادي نخليه حتى يدفى، يعني حتى يطلع، وغادي نطفي عليه البوطه. من بعد غادي نخليه حتى يبرد، يعني ندير فيه صبعي ما يحرقنيش صبعي، واش فهمتوا؟ المهم خليوه حتى يطلع حتى يفيض، غنوري لكم فاش غادي يفيض. ايوا صافي، دابا غادي ناخذوا هذا البانيو هذا غادي نديرو فيه داك الحليب الاخر. المهم اللي شاط ليا، المهم كيف ما قلت لكم تقريبا هزيت كاس زدتو على داك الحليب اللي درت في الكاسرونه مع نص لتر ديال الحليب، واش فهمتوني؟ تقريبا كاس. ايوا غادي نخوي في هذا البانيو هذا. الصراحة البنات ما كاينش عندي داك الزاج اللي كيخلطوا فيه، كنقول دائما نجيبو ولا كنخرج ولكن كنساه. المهم تنجيبو كيف ما قلت لكم وكنساه. المهم ها هو الحليب خويته في البانيو. دابا غادي نزيد عليه سنيده حداكم، ياك؟ عرفتي علاش البنات؟ مع لينغريت راه قلت لكم تهرست ليا وباقي ما خديتهاش. وغادي نزيد هاد زوج ساشيات ديال ال vanille. بسم الله. قلت زعما نشارك معكم اصلا هاد الوصفة، اصلا رمضان راه ما بقى ليه والو ان شاء الله، باش بقاو تصيبوا في رمضان. هانتوما درت جوجات، ودابا يا اختي غادي نزيد هاد الدانون هذا ديال ال vanille. انا البنات كناخذ الكريمي من الاحسن. دانون كريمي كيعجبني. هانتوما ايوا صافي. دابا غنوريكم، غنهز التليفون باش نوريكم، ندور لكم كاميرا. هانتوما غنبقاو نخلطو دابا بحال هكا مزيان مزيان على حسب ديك سنيده ودانون. هادشي اللي كاين البنات. المهم راه خلطتو قدامكم على حسب ديك سنيده والحليب وال vanille وسنيده باش تذوب. ايوا دابا غادي نخليه حتى يطلع ليا هذا الحليب هذا يفيض ليا. ما وجدت شي قرعه، صراحة القرعة كاينه عندي، المشكل اللي حرت فيه هو خاصني ديك اللي كيديروا في القرعة باش كيخويو، ما كايناش عندي. خصني دابا نجلس نفكر كيفاش غادي ندير باش نخويه في القرعة. انا بغيت نديرو في القرعة، ما بغيتش نديرو في الكيسان. بغيتو نتوما ديروا في الكيسان ديروا في الكيسان، بغيتو ديروه في شي شوبينه ديروه في شي شوبينه. انا صراحة بغيت نديرو في القرعة. ايوا هادشي اللي كاين الوليدات. المهم نقلب نفكر نشوف كيفاش غادي ندير ليها ونعاود نرجع معكم بما فضل ليا الحليب. هانتوما البنات الحليب دابا راه صافي بدا كيفيض. هانتوما كيف ما كتشوفوا غادي نخليه حتى يطلع. المهم غنخليه حتى يطلع عاد غادي نطفي عليه ديك الساعة البوطه. وكيف ما قلت لكم غادي نخليه يبرد، يعني ماشي يبرد تاني، يكون دافي، يعني فاش نحشي فيه صبعي ما يحرقنيش صبعي. واش فهمتوا كيفاش؟ المهم راه غادي نوريكم ب les détails وبالطريقه اللي كندير. المهم ها نتوما انا راه كنهضر معكم وفي نفس الوقت كنتسنى باش يفيض ليا ونوريكم. ها هو يا خويتي، ها هو فاض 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 فاض. ها نتوما يعني خليوه حتى يفيض بحال هكا. ها نتوما ايوا صافي. دابا يا اختي غادي نطفي عليه البوطه. ها نتوما راه فاض ليا، هو طالع صافي. دابا طفيت عليه البوطه وغنخليه تيبرد ونعاود نرجع معكم. بنات غنحيد ليه هاد سميتها اللي كتكون في الفوق، نسيت ما قلتها لكم. هانتوما غنحيدها باش ما تخسرش لينا يا خويتي هاد الريب هذا. ايوا صافي دابا نخليه تيبرد. ايوا صافي البنات دابا الحليب كنتسنى يا اختي، راه كل شوية ها هو كل شوية كندير صبعي بحال هكا كيحرق. المهم قلت يعني كيف ما قلت لكم ديروا صبعك ما يحرقكش، وقلت لكم غنبيت شي حاجة اللي غادي نقدر انني نخوي فيها الحليب ونديرو في القرعة، حيت راكم عارفين الا درت من الكاسرونه غادي تخوى ليا، وما عنديش ديك اللي كتكون عند صحاب مول جابين ما عرفتش شنو سميتها، ما عرفتش هذيك ما كايناش عندي. داكشي علاش خديت هادي ديال ال hachoir. شوفي يا اختي الذكاء مع فيها هاد القرقوم هذا، غنخوي فيها الحليب وغندير بحال هكا، غادي نخويه في القرعة غادي يجيني بحال هكا ساهل. المهم هذه هي القرعة فاش غادي نديرو، وهذه هي. دابا غير كنتسنى هاد الحليب هذا يبرد ليا يا اختي باش نديرو. وانا فين كنديرو شي حاجة سخونة، يعني غادي نلويه، كنلويه في شي فوطه، غنلويه في الفوطه وغنحطو في شي بلاصة سخونة عند الكواش، ولا المهم شي بلاصة اللي غيكونوا فيها الكواش باش يعقد ليا. وهو باش ما خليتوه باش ما كيجي زوين، باش ما خليتوه باش ما كيجي زوين. واش فهمتوا؟ انا يا اختي دابا شحال الساعة، راه 4 هادي، وغادي تضربني تاني الفرقة ما عرفت مع ديك 2 ولا مع ديك 3، ويخصني ناكلو، ويخصني ناكلو. المهم الا لقيتو كيف ما هو كيف ما بغيتو راه سميتو، ما لقيتوش ماشي مشكل غناكل دانون. المهم باش نخليه باش تبان النتيجة. ايوا هادشي اللي كاين الوليدات ديالي. ما ديوش اختي على داك العمود اللي كاين هنايا، داك ديال تحت ال potager. كيصوني ليا البنات التليفون، نجاوب واني معكم. ليا خوتي راجلي صونا ليا، المهم دويت معاه هو الاول. قلت لكم هاد العصا هذا ديال تحت potager، حيت حيدت داك الخاميه ديال تحت potager، درتها كتصبنتها وباقا في السطح، باقي ما نزلتها وما كنطلعش للسطح. شحال بيني وبين السطح مع كاين الدروج. والله الله يسمح لي، راه راجلي اللي كينشر ليا الحوايج، هو اللي كيهودهم، هو اللي كيعلقهم. انا ما كنطلع، ما كنقدش على داك الدروج مع كتر شويه. ايوا هادشي اللي كاين يا اختي. نشوف دابا هاد الحليب صافي، هانتوما يعني درت فيه صبعي ما حرقنيش. ايوا دابا يا خويتي نبداو على بركة الله. هانتوما البنات، المهم ها هو درت فيه صبعي ما حرقنيش، يعني دافي. وها هو داك اللي صايبت معكم. دابا غنبقى ندير شوية بشوية ونبقى نخلط. بسم الله، توكلت على الله، اللهم يسر ولا تعسر. هانتوما البنات، عرفتي ريحه ال vanille؟ الله يا اختي، الله الله، يا سلام. خلطو مزيان بحال هكا، يعني باش داك الحليب السخون الدافي يمشي مع داك الاخر البارد. صافي دابا يا خويتي غادي نخويو في القرعة، غنجيبو هادي كما قلت. البنات سمحوا لي راه كنصور لكم جالسة، اختي انا ما فيا ما يبقى واقفة. بسم الله بسم الله بسم الله، اللهم يسر ولا تعسر. قلت لكم البنات يا اختي ما بقيتش كنقد على الوقيف، والله كنفضل نبقى جالسة ولا انا نبقى واقفة. المهم بسم الله، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر. بسم الله. شوفي اختي على الذكاء، شوفي فاش خويتو، كنقلب في الكوزينة كنقلب وبانت ليا هادي ديال ال hachoir، قلت هادي اللي غادي تفكني، قلت هادي هي اللي غادي تفكني. والصراحة بيني وبينكم فكاتني، والله الا فكاتني. بسم الله. المهم القرعة الكبيرة راه ما كتعمرهاش حتى الفوق، ماشي بحال الا كانت عندكم القرعة صغيرة. المهم ها هو، ها نتوما البنات. المهم انا درتو في ال peignoir ولويت عليه هاد الفوطه. المهم ها نتوما دابا غادي نديرو عند الكواش ان شاء الله يا ربي، وغادي نخليه كيف ما قلت لكم، باش ما خليتوه باش ما كيجي زوين. نديرو دابا عند الكواش تنوريه لكم. ايوا البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا، هو اختي الرايب ديالي هو واجد. والصراحة راه ما خليتوش انا 24 ساعة، راه قلتها لكم، حيتاش كنبغي شي حاجة بحال هكا حلوة، شي حاجة بنينه. واصلا درتو مع 4 ودابا راها 1:40 تقريبا هزيتو. المهم قريبه 2. المهم بعدا تقال ليا، نتوما راه كتشوفوا غير من la vidéo راه غادي يبان لكم، غير هو الا خليتو 24 ساعة راه كيكون ثقيل تاني اكثر من هكا، واش فهمتوا؟ ولكن اختكم راكم عارفين مع الحمال وكنبغي شي حاجة بحال هكا بنينه، ما صبرتش ومشيت هزيتو. هادشي اللي كاين اخوتي خواتاتي، كنتمنى تجربوا هاد الطريقة راه غادي ينجح لكم 100%. وخليوه 24 ساعة وخبيوه مزيان وديروه في شي بلاصة دافيه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي خواتاتي، كنتمنى ان هذا الفيديو هذا يكون الاعجاب ديالكم، وكنقول لكم تهلاو في راسكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله يا ربي. وهانتوما كيف ما كتشوفوا راه ثقيل.